مع بداية فصل الشتاء تبدأ مشاكل الرئتين ومشاكل السعال والإنفلونزا. بكري جدتنا وأمهاتنا كانوا يستعملوا زيت الزيتون مع الثوم. كامل هذه الوصفة كامل نعرفوها وهي ممتازة جدا ومجربة وأنا ما تخطينيش في بيتي، ولكن على طول نضيف لها هذه الوصفة الرائعة بالأخص الناس اللي عندهم السعال، الناس اللي عندهم هذوك السموكوس، هذوك المخاط في الرئتين. والله ممتازة جدا بالتجربة. أنا ديجا كملت هذه العلبة، كملوها وليداتي وزوج تاعي بصحتها. راح ندير وصفة، راح ندير كمية أخرى بإذن الله تعالى، وقلت علاش ما نشارككمش هذه الوصفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعافية وصحة. كما تعرفوا مع بداية فصل الشتاء تبدأ مشاكل الرئتين، تبدأ مشاكل الحنجرة، هذه المشاكل اللي على طول تصاحبنا في فصل الخريف وفصل الشتاء. من بين الوصفات اللي على طول أعتمدها في بيتي هذه شحال من عام، عندنا كما قلت لكم زيت زيتون والثوم. زيت زيتون والثوم هو من أهم الوصفات اللي مستحيل انها تخطاني في بيتي، ممتازه جدا. كنت نعطي الاطفال مثلا ملعقه تاع زيت زيتون مع الثوم في الليل، يرقدوا عليها وندير لهم شويه في الانف تاعهم. والله ينوضوا الصباح ما شاء الله لا قوه الا بالله. في بعض الاحيان ما نضطرش اني نديهم للطبيب، ولكن عندي تقريبا 4 سنوات بديت ندير وصفه جديده جدا. والله وصفه رائعه جدا، مكوناتها بسيطه جدا. اول مكون نحتاجوه في هذه الوصفه عندنا القرفة مطحونة. أنا كما قلت لكم على طول نهدر ونعاود إنه المواد هذه لازم نشروها خام ونطحنوها، ما نشروهاش مطحونة. كما تعرفوا أن القرفة تعد من أغنى التوابل المضادة للأكسدة، فهي تساعد على الحفاظ على صحتك وحمايتها من الأمراض، وذلك لأنها تزيد من قدرة الجسم على مقاومة الجذور الحرة. ما هي الجذور الحرة؟ هي التي تسبب بعض الأمراض، والله من أهمها هو السكري، سرطانات بأنواعها عافانا الله وإياكم، وأمراض القلب. إضافة إلى ذلك أنها تحسن من صحة القلب، تقلل من الالتهابات، محاربة للبكتيريا والفطريات، وهذا يهمنا احنا في هذه الوصفة. تخفف من تقلصات الدورة الشهرية للنساء، تقلل من مستويات السكر، الناس اللي عندهم السكر ممتازة لهم جدا القرفة، وتساعد على فقدان الوزن، هذا شيء آخر. المحافظة على وظيفة الدماغ وتقييم السرطان كذلك، عافانا الله وإياكم. روحوا المكون الثاني، عندنا الكركم وهو غني عن التعريف. والله الكركم كنز ربي سبحانه وتعالى عطاه لنا. ما هو الكركم؟ الكركم هو كما احنا نقولوا في الجزائر هو العرق الاصفر. انايا بالنسبه للكركم حبيت نقول لكم واحد الملاحظه مهمه جدا. الكركم في بعض الاحيان كما نروحوا نشروه نلقاوه غامق ونلقاوه شويه بارد. ما هو الفرق بينهما؟ الفرق ما بين الغامق والبارد انه هذاك الغامق العطارين وش يديروا؟ يقلوه في زيت الزيتون باش ينتفق، باش يسهل انهم يطحنوه. كما يطحنوه يطلع لنا الزيت، يطلع لنا عفوا الكركم هذا لونه غامق. هذا من الاحسن انه ما نستعملوهش، الافضل انه نشرو العرق الاصفر كما راه، روحوا ندوه الانسان اللي يطحن، نقولوا يطحنه لنا جيدا ونستعملوه هكذاك خام. دوك نجو لبعض فوائد الكركم. هي رائعه جدا ومفيده. من اهم الفوائد انه مضاد للالتهابات، انه يعالج الصدفيه. كان فيديو كامل على الصدفيه اللي حبيتوا ترجعوا له. يعالج الربو ومقاوم نزلات البرد، هذا هو اللي يهمنا في الكركم. ويحفز الجهاز تاع المناعه. ونزيدوا لهذا الخليط كامل عندنا القليل جدا جدا من الفلفل الاسود. الغريب الناس ياسر يجيهم غريب كما نقولهم فلفل اسود، يستغربوا علاش فلفل اسود. الفلفل الاسود ممتاز جدا لانه يزيد مفعول المادتين. عندنا القرفه والكركم هو يزيد من المفعول تاعهم، معناتها اذا كان المفعول نتاعهم 15% راح يولي 25 26%. معناتها على هكذا نديروا قرصه فقط نتاع فلفل اكحل. اضافه الى ذلك، واللي يهمنا في هذا الخليط انه الفلفل الاسود مضاد للبكتيريا. معناتها عندنا مجموعه كبيره من المواد رائعه جدا. مش نحتاجه كذلك، نحتاجه زيت الزيتون. زيت الزيتون غني عن التعريف، مغذي ملين. معناتها الناس عندهم هذاك المخاط في الرئتين ممتاز لهم جدا. ونحتاجه كذلك المكون المذكور في القرآن الكريم، مكون سحري وهو العسل نحاولوا انه نلقاو عسل طبيعي. الى ما لقيناش العسل الطبيعي نحاولوا انه نستعملوا الرب يجينا ارخص شويه، ممكن ما تلقاوش، ولكن الرب نصنعوه في البيت. الى حبيتوا باذن الله تعالى كاش نهار نجيب لكم الطريقه الصحيحه كيفاش نصنعوا الرب بدون اضافات.
احنا باش نستعملوا هذه الخلطه كيفاش نستعملوها؟ نجيبوا اناء يكون معقم كما هذا، نقدروا نغلقوه ونستحفظوا به في اي مكان. واش نديروا ملعقه كبيره من القرفه. دوك انا نعطيكم الكيله تاع هاد العلبه الصغيره، اذا حبيتوا اكثر ديروا اكثر. انا لانه كملت لي القرفه فقط لازم نشري، على جال هكذا حندير كميه اللي بقات لي فقط. اذا نصلوا على الرسول، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين. نديروا الكميه نتاعنا تاع القرفه انا تقريبا حنديرها كلها، نخليها غير شويه لان نحتاجها لشيء اخر. نديروا الملعقه تاعنا كبيره نتاع قرفه، ثم نضيفوا لها الملعقه الثانيه هي نتاع الكركم. نكملوا الملعقه تكون كبيره جدا، نزيدوا لها الملعقه نتاع الكركم بهذه الطريقه. نصلوا على الرسول عليه الصلاه والسلام، لانه نحاولوا انه حتى وحنا نخدموا في الاشياء تاع البيت نحاولوا انه نذكر ربي سبحانه وتعالى، لانه ربي سبحانه وتعالى راح يطرح البركه في اي شيء نستعملوه. نقرا القران الكريم، اي شيء، سبحان الله الحمد لله، بنيه انه ربي سبحانه وتعالى يطرح الشفاء. مثلا كديري في حاجه لوليداتك باش يبراو، حاولي انك تقراي مثلا ايه الشفاء. نزيد شتو كيفاش درت قرصه نتاع الفلفل الكحل، غير قرصه فقط على رؤوس اصابعي. نخلط المزيج جيدا، لازم كامل يمتزج، كامل يكونوا مع بعضهم. تعطينا واحد البودره تكون موحده، ما يبقاش كتله فيها غير القرفه ولا كتله فيها غير القرنفل. لازم نحاولوا نخلطوها كامل. تفتحت لي العلبه هنا نعاود نسقمها. لازم نعاودوا نخلطوها كامل حتى كيما نضيفوا لها العسل. لكم تعرفوا على طبيعه العسل شويه مع الشتا شويه يجي جامد. نضيفوا لها، نخلطوها جيدا بهذه الطريقه، ثم نضيف العسل على حساب الكميه اللي عندك. درك اذا حددي كميه كبيره اكيد راح تضيفي كميه كبيره، اذا عندك كميه صغيره انتي والكميه راح نديروها. نحاولوا كما قلت لكم انه اذا كنا نصنعوا دواء الاولاد تاعنا نحاولوا على طول أننا نذكر الأدعية تاع الشفاء. مثلا اللهم رب الناس أذهب الباس، اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. معناتها ممكن نقولوا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، بنية أنه ولدك هذاك المريض ولا هذاك الزوج تاعك المريض كيما ياكل هذه الوصفة. أكيد ديجا كي درتي لها رقية مثلا نحاولوا مثلا نقراو فيها الفاتحة 7 المثاني. نحاولوا الفاتحة ممتازة جدا، نحاولوا نقراو الفاتحة فيها، نقراو مثلا المعوذتين، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. نحاولوا نستغلوا هذاك الوقت اللي نعودوا نخدموا فيه الأدوية والله أي شيء، ولو حتى في المطبخ حتى وانت تطيبي تستعملي هذه الطريقة. ثم نبداو نضيفوا زيت الزيتون غير بالعقل. زيت الزيتون في هذه الحالة ليس بالضرورة، متى بإمكانك أنك تديري هذه الوصفة بدون زيت الزيتون. ولكن علاش نضيف زيت الزيتون؟ نضيف زيت الزيتون لسر واحد، ألا وهو عندي بنيتي الصغيرة الخليط هذاك يجيها كما نقولوا شويه قاسحه عليها، ما تقدرش تبلعه. واش نروح ندير انا؟ على طول نضيف زيت زيتون على جالها باش يكون لين. هذاك زيت زيتون يلين لي هذاك المزيج هذا اللي عندي. نقوم بخلطه جيدا بهذه الطريقه حتى تروح التكتلات هذيك اللي في الارض كلها تروح. لازم نخليو حتى حاجه في القاع تاع الاناء تاعنا، لازم نكونوا حريصين. لانه لو كان تعطي لوليدك غير من المكان تاع القرفه ولا غير من المكان تاع القرنفل كأنك ما درتي حتى حاجة. لازم الخليط يكون متجانس 100%، لأنه العسل شوية مع البرد يكون جاري. وأفضل أنواع العسل هو في هذه الحالة لو كان نلقاو العسل تاع السدر ممتاز جدا. ولكن إلا ما لقيناش نديرو تاع الزعتر ولا تاع البلوط ولا أي نوع من أنواع العسل. أنا في هذه الحالة راح نزيد شوية زيت زيتون، لأنه القوام تاعها جاني شوية ماشي اللي هي مش هذا هو القوام نحوس عليه. دوك تشوفوا القوام نحوسوا عليه تكون كأنها كريمة هكذا. كان تشوفوها هكذا تشبه النوتيلا. هذيك اللي ياكلوها الأطفال، هي غير صحية، مليئة بزيت النخل. زيت النخل كما تعرفوا زيت النخيل هو مادة مسرطنة 100%، لأنها مشبعة 100%. حذاري ثم حذاري، إذا حبيتوا مثلا ديروا حوايج طبيعية، ولكن النوتيلا بعدوا عليها. نخلطوا المزيج تاعنا بهذه الطريقه حتى تحصلوا على هذا المزيج هذا. نحفظوه نغلقوه ونحفظوه في مكان يكون بارد، والله مكان اصلا دوكا واش طعمه تعطيه في اي مكان ماشي مشكل، بصح يكون على يدك. بالنسبه للاطفال اللي يكونوا صغار، انا الطريقه اللي نستعملها ما هي كما انا بنتي عندها 2 سنين فقط، نعطيها هذاك الزيت اللي يطلع الفوق. ما نصحى كما تولي مريضه نجيب ملعقه ندير فيها
شويه من هذا المزيج هذا وشويه من الثوم مع زيت زيتون، نخلطهم في ملعقه واحده ونعطيها. مثلا كيما هذه العلبه هذه ديجا كملوها، شفتوا الزيت كيفاش يدي اللون الاصفر، دوك تهبط بقات لي غير شويه. هذا هو الزيت، لان هذه العلبه عندها شحال ملي استعملتها. شفتوا الزيت نعطيها ملعقه كيما هكذا، كيما تجد بلاصتها في الليل. مع نزيد ندهنها كيما حنا نقولوا بالسودان، اكيد تعرفوه كامل. ندهنها بالسودان ونديرها في اسفل القدمين، نديرها واحد المساج هكذا صغير، نديرها مساج تاع اليدين باش تنحي لها داك الضغط تاع الرئتين. ونعطيها هذيك الملعقه تكون لي شويه دافئه، ماشي سخونه، غير دافئه. في بعض الاحيان نعطيكم الحيله اللي نستعملها انا مع ولادي، ان زيت زيتون وحوايج كيما هكذا نعطيها لهم في السورانك. شفتوها مثلا هنايا لو كان تشوفي هذه العلبه تلقاوها متى صعيب انه طفل صغير ياكلها، ولكن كيما نضيفوا لها زيت الزيتون راح تكون لذيذه، ما تكونش لذيذه بهذه الطريقه، بالعكس تكون سائله. قلت لكم مثلا الاطفال الصغار اذا حبيتوا تعطوهم الادويه ما يحبوش، نديروها في سورانك، هذيك الخرنقه هذيك اللي نديروا بها الادويه، نهزوا هذيك السورانك نديروا فيها شويه تاع زيت زيتون، يولوا راقدين، نعطيهم غير بالقطره، ولكن العفسه والراهي في الجوانب. انا هذه شويه ناكلها بصحتي بصحتكم باذن الله تعالى، ان شاء الله باذن الله. جربوا هذه الوصفة وإن شاء الله تلقاو فيها الشفاء بإذن الله تعالى، ونتلاقاو في وصفة أخرى بإذن الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تنسونا من خالص الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم أن يشفي كل مريض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.